السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بزاف ديال التلاميذ كيسولوا على ال résumé ديال La Boîte à merveilles Antigone، واش ضروري خصهم يحفظوها ويحفظوا ال résumé ديال les scènes ديال اونتيغون وال résumé ديال كل فصل من الفصول ديال la pièce de théâtre Antigone؟ بالنسبة لل résumé، لا داعي انكم تحفظوها. الحاجة اللي خاصكم تعقلوا عليها وبزز منكم خاصكم تعقلوا عليها هي les événements. يعني مثلا تكون عارف هذا الحدث وقع قبل من هذا، صافي. يعني تكون فاهم التسلسل ديال الاحداث، هاد الحاجة ما وقعات وقعات قبل منا هاد ال partie هادي. هاد الشيء باش غادي يساعدك باش تفهم l'extrait وتقدر تجاوب على السؤال ديال la situation de passage. اما باش تحفظ عن ظهر قلب ال résumé، تقدر تحفظها مزيان وني مني يطرح لك سؤال ما تعرفش تجاوب. داك الشيء علاش ركزوا على الاحداث وحاولوا تعقلوا على كل حاجه، اشنو اللي طرا قبل منها واشنو اللي طرا من بعدها. بهذه الطريقة غتساعدوا راسكم باش تفهموا السؤال الخاص ب la situation de passage وتفهموا ايضا داك l'extrait اللي قدامكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.